السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع جديد قناة أبو بهتي تكييف تبريد. أرسل لي أحد المشتركين هذا المشكل عند المكيف 23 درجة في الريموت، ويقول أن التبريد ضعيف جدا. هذا المكيف هو أوريجينال، يشتغل بفريون 410. كملاحظ كل شيء مضبوط في الريموت بدون أي مشاكل، لكن التبريد ضعيف. فالحل أنه لما شاهدت الماسورة الصغيرة في الوحدة الخارجية متلجة على هذه الدرجة وعلى هذا النحو، فتأكدت في أنه نقص في الفريون الغاز. فهذه الظاهرة تظهر في المكيفات الأورجينال، لما يصبح ناقص غاز فإنه تصبح مجمدة بهذه الدرجة ويصبح نقص في التبريد. هذا كل شيء بالنسبة لهذا الحل، وطريقة حله هو شحن الغاز وتنتهي حل المشكل. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات، وشكرا لكم جزيل الشكر.